السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم البنات جيت لكم بواحد الجديد زوين بزاف بزاف بزاف، نتمنى انكم تجربوه. هاد الحاجه هذه سميتها لا غاليت دو روا، كتجي رائعه. غنديروا فيها اليوم ان شاء الله العجين المورق. صافي البنات ان شاء الله، يلا نبداو دابا في المقادير. عندنا 350 ديال الدقيق، هو هذا. عندنا البنات معلقه صغيره ديال الخل الابيض او الاخر الصفر ماشي مشكل. عندنا شويه الملح على جهه الملح ديالكم. عندنا كاس الماء بارد اللي غادي نعجنوه من الروبيني، يعني ما غاديش نديروه مسخون. صافي البنات، دابا غادي نديرو هاد المعلقه الصغيره ديال الخل كما كتشوفوا معايا البنات. غادي نديرو هاد المليحه، شفتوا البنات. دابا غادي نعجنو بما بارد. غادي ناخذ الكاس ديالنا ديال الماء بارد، ما غاديش ندلكوها، غير اون فوا تجمع صافي. ما غادي صافي، المهم ما ندلكوهاش البنات. غنخدموا نعجنوا شويه بحال هكا البنات. الماء بارد، الماء ديال الروبيني، ما ديروش الماء سخون بحال هكا. نعجنوا العجين ديالنا بحال هكا البنات. غنعجنوا العجين ديالنا هكا ونجمعوا، نتلاقاو ان شاء الله ونشوفوا العجين ديالنا. من بعد ما عجنت العجينه ديالنا كيف ما كتشوفوا، انا راه ما دلكتها ما والو، غير جمعتها صافي. دابا ان شاء الله غادي نديروا السطح ديالنا، غنديروا فيه الدقيق كما كتشوفوا بحال هكا. ياك غنسرحوا العجينه ديالنا، نسرحوها هكا هكا كيف ما كتشوفوا. الا بغيتو تدخلوها فاش تعجنوها، كان عندكم الوقت انكم تدخلوها الثلاجه، تخليوها واحد شويه مزيان. هذيك كاع مزيانه، ما كنتو جربانين عليها ديروا بحالي انا. ومن الاحسن والافضل انكم تحطوها في الثلاجه ترتاح شويه عاد تخدموا بها. دابا نسرحوها البنات بحال هكا كما كتشوفوا معايا. نديروا السطح ديالنا بالدقيق باش ما تلصقش لينا صافي، ونخدموا على هاد الطريقه هكا البنات. غادي انا عندي السطح ديالي شويه نداير، المهم معليش نحاول ندير هادو. هانتو دابا يا حنايا كيف ما كتشوفوا يعني سرحت العجينه ديالي، سرحتها مزيان البنات. لا من بعد ما سرحت العجينه ديالي كيف ما كتشوفوا، غادي نشد الزبده ديالي. هاد زبده التوراق عجنتها مع الزبده تاع العبار. ما ديروش البنات الزبده ديال البواطه وداكشي، لا ديروا هذه. المهم عجنتها معاها مزيان، تدخلوا ديروا شويه الدقيق باش ما تبقاش لصق لكم. كيف ما كتشوفوا البنات انا عجنتها معاها. غادي نشدوها هنايا، نحطوها نضربوها واحد شوي صافي. المهم البنات غادي نشدوها، نديروها هكا على شكل عرض احسن هكا على شكل عرض بحال هكا باش ديريها. غادي نديرو هذه هنا نجيبو على هذه هنا. ياك غادي نسدو هاد الجناب كيف ما كتشوفوا بحال هكا. كيف ما كتشوفوا هاد الجناب باش ما يخرجش لينا، ما تخرجش لينا الزبده هكا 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 مزيان. دابا غندهنوا السطح ديالنا. من الاحسن البنات دخلوها الثلاجه. فاش ديروا هاد الطريقه دخلوا الثلاجه باش تشتل الزبده في راسها وما تخرجش ليكم. غادي نورقوها بحال هكا كيف ما كتشوفوا. عاوتاني غادي ندير لها هكا. حاولوا البنات من الاحسن باش ما تجيكم صعيبه دخلوها الثلاجه باش ما تخرجش لكم الزبده.
هانتوما البنات نكمل ان شاء الله، غادي نكمل التسريح ديالي ونتلاقى. من بعد ما سرحت العجينه ديالي كما كتشوفوا هكا، سرحتها مزيان هانتوما بحال هكا ياك. درت البنات المارغرين ديال التوراق 250 غرام و50 غرام ديال الزبده العاديه، يعني الزبده ديال العبار 50 غرام. دابا غادي نشد هاد الجهه كما كتشوفوا، انا خرجت لي واحد شويه زبده، عرفتي علاش؟ حقاش انني ما خليتهاش في الثلاجه ياك. غادي نديرو هاد الجهه، ها انتم، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها انتم بحال هكا نجيبوهم قادين بحال هكا ياك. نديرو هوك وهكا ونجيبو هادي هنا، غادي نديرو هادي غنجيبوها هنا كما كتشوفوا، هادي غنجيبو هنا وغنخليو واحد الفراغ هنايا ضروري، ونجيبو هادي هنا بحال هكا، وغادي نخليو هاد البلاصه على الجهه اليمنى ديالنا باش نعقلوا عليها. ديما غنبقاو خدامين بحال هكا، تكون هاد الجهه على اليمين. وباش البنات انكم ما تنساو غديروا بحال هكا بحال هكا هنايا وهنا، باش تبقاو عاقلين على الجهه اللي الجهه اليمنى فين حطيتوها اخر مره. صافي. المهم ان شاء الله هاد فاش دابا درنا هاد القضيه اللي وريتكم دابا، غادي نعاودوها 6 المرات، ومن بين التوريقه والتوريقه غادي ندخلوها الثلاجه ونجبدوها عاوتاني، خليوها لا كاع خليوها ساعه مزيانه كاع ياك. غنخلي نجبدوها عاوتاني من ورا ساعه، غادي نطلقوها ونديروا نفس الطريقه عاوتاني، نجيبوا هذه هنا وهذه هنا ونديروا بحال هكا، يعني غنبقاو غاديين بهذه الطريقه 6 مرات ونتلاقاو ان شاء الله ونشوفوا عاوتاني كي غنديروا العجين ديالنا. يلا البنات، دابا ان شاء الله غندوزو المقادير ديال لا كريم داموند اللي غنعمروا بها لاكاليت ديالنا. عندنا فيها 20 غرام ديال الدقيق، عندنا 100 غرام ديال لا بودر داموند، يعني اللوز غبره كما كنقولوا. عندنا 2 بيضات، عندنا 100 غرام ديال السكر كلاصي، عندنا الفاني بودر، وعندنا 100 غرام ديال الزبده. هاد الزبده البنات ديال العبار سونطرال ياك. دابا غادي نشدو السكر كلاصي، غنخدموه مع الزبده مزيان تولينا على شكل بوماد. خاص الزبده تكون على بحراره المطبخ، غادي نخدموها مزيان البنات، نخدموها مزيان بحال هكا. بقاو معايا نخدموها باش نوريكم الطريقه. نخدموها مزيان هكا. تخدم مزيان. من بعد فاش غادي نخدموها مزيان غتولي لينا على شكل بوماد. غنجدو هذوك 2 بيضات، غادي نزيدوهم على هاد الخليط، على هاد السكر كلاصي والزبده. خصنا نخدمو شويه بايدينا، سمحوا لي انا كنخدم بايديا. انا غنجمعها البنات ونتلاقاو. دابا من بعد ما جمعنا الزبده ديالنا والسكر كلاصي كتولينا بحال هكا، غادي نزيدو عليها هاد البيض ديالنا. نديرو هاد البيض مزيان عاوتاني بحال هكا. صافي نزيدو عاوتاني يدخل معاها مزيان، ونزيدو عاوتاني البيضه الاخرى ونتلاقاو ان شاء الله. حنا دابا جمعنا الخليط ديالنا، شفتوا. دابا غادي نزيدو هاد البودر داموند، درت معاها شويه الفاني غنزيدو على الخليط بحال هكا.
البنات اللي بغى يدير الدقيق يديرو، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش. انا دابا غنشوف الا بالي خاصني نزيدو بالي بلاش نستغنى عليه ونستغنى عليه. باغي نزيد شوي صافي شويه. شفتوا نزيد ما نسير شويه، غنزيدو كامل كاع. صافي البنات انا نرجع ان شاء الله ونوريكم كي غيولي لنا الخليط ديالنا. دابا ان شاء الله غادي نزيدو. انا ديجا صايبت لا كريم باتيسير، كان عندي اصلا واجد اللي كيتباع واجد، غير درت فيه درت 2 معالق ديال لا كريم باتيسير ودرت فيه 6 الحليب ومعلقه كبيره ديال السنيده وضربتهم في البوطه وبقيت كنحرك بشويه حتى عقاد ليا صافي. دخلته للثلاجه، درت فيه فوق منه واحد البلاستيكه دخلتها فيه مزيان صافي دخلته للثلاجه. دابا غادي نزيدو لا كريم باتيسير على لا كريم ديالنا، لا كريم داموند. غنزيدو هاد لا كريم باتيسير. بنات هادشي كيجي واعر، غير جربوها ان شاء الله وردوا عليا الخبر، كيجي زوين هادشي. باش غادي نعمرو كيجي رائع، غير جربوا ما تندموش ان شاء الله. يسر البنات سمحوا لي حرقت لكم المراحل وين يعني باينه. غادي نسرحوا العجينه، غتسرحوها فاش تخرجوها من الثلاجه، فاش ورقتوها ودرتو درتو 6 توريقات ما بين كل توريقه خشيتوها في الثلاجه. يعني فاش كديروا هذه كتخرجوها في الثلاجه واحد ساعه ولا ما كاملاش وصافي، وكتعاودوا ترجعوا كديروا بحال هكا كيف ما وريتكم صافي 6 المرات. من بعد شديت انا فاش ساليت 6 المرات دخلتها الثلاجه وخرجتها، طلقتها مزيان. شديت ساكل ولا كنعطيكم ديك الساكل ولا الطبسيل واللي كان عبروا بي. انا سمحوا لي ما وري حرقت لكم المراحل. مهم كتراسيو كتحطوا هذاك الساكل وكديروا هكا تقطعوا العجينه، كتشدوا الاخرى عاوتاني راكم مسرحينها طويله بحال هكا مربع ياك، كتسرحينها وكتشدوا عاوتاني الساق الاخر وكتقطعوه بالموس بحال هكا صافي، وكتراسي كتحيدوا داك العجينه الشايطه هذيك مازال تخدموا بها، بغيتو ديروا بها اي حاجه تخدموا بها. المهم حنا خدينا الطاوه ديالنا هي هذه البنات شتوها. غادي نشدوا الساق الاولاني غادي نحطوه على سطح العمل كيف ما كتشوفوا البنات بحال هكا، نقادو الساق ديالنا مزيان بحال هكا البنات صافي. باش غنقادو الساق ديالنا غناخدو البنات بودغ دامون ديالنا اللي كاين في الثلاجه. غناخدو بودغ دامون انا عمرته في البوش. ها هو البنات انا عمرته في البوش دابا شوف انا عمرته في البوش. ها هو البنات انا عمرته هكا في البوش. غادي نقطع البوش ديالنا كيف ما كتشوفوا. وغادي نجي للساكل وغادي ندير الشكل بحال زوني بحال هكا، كنعمر بحال هكا كما عمرتو البنات. عمروا مزيان صافي. انا غنعمر ونتلاقاو ان شاء الله. دابا فاش درت لا كريم ديال بودغ داموند في الوسط ديروها لي في الوسط. غنشد الماء باش نلصق الجناب بحال هكا، غنشد الماء ندهن هنايا الجوانب ندهنو بهاد الماء كما كتشوفوا معايا بحال هكا
غندهن باش يلصقوا لي الجوانب صافي. من بعد باش غندهن غادي نجي هاد الطبقه الاخرى بنات غنديرها بحال هكا وغادي نلصق بحال هكا بحال هكا. غنشدو البنات موس، غادي نديرو ايدينا صبعنا هكا في الدقيق، هانتوما غنديرو صبعنا هكا في الدقيق بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا. غنجيو لهنا غادي نوركو على صبعنا وغنشدو اللور ديال الموس وغنديرو بحال هكا بحال هكا. حنا كنوركو غنجيو للاخرى كنوركو وكنجيو نديرو هكا، كنجيو الثانيه بحال هكا وكنوركو وكنديرو بحال هكا. غنكمل البنات على نفس الطريقه ونتلاقاو ان شاء الله. انا دابا كملت هذه لاباط ديالنا كيف ما قلنا كديروا هكا وكديروا بحال هكا وكديروا يديكم في الدقيق باش ما تلصقش لكم. من بعد دابا البنات غندهنوها ان شاء الله بالصفر البيض، غندهنو هكا ندهنو مزيان بصفر البيض ندهو الجوانب وندهنو نديرو بعد البنات باش دهنا غادي تقوا واحد التوقه بشويه شويه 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 شويه. دابا غادي نجيو هنا غادي نديروهم وغادي نديرو بحال هكا بحال هكا. ما كنتخشيوش الموس فا كنرشمو ها رشيمات هكا رشيمات هكا بحال هكا بحال هكا. نزيدو هاد البلايص اللي خليناهم فارغه بحال هكا بحال هكا بحال هكا باش يبقاو شويه دايرين نعاودو هكا صافي البنات. حنا دابا رسمناهم مزيان كما كتشوفوا صافي البنات. دابا غادي ندخلوها للثلاجه عاوتاني شويه دير شويه ونعاودو. دابا غندخلوها ان شاء الله للثلاجه وغادي ندخلوها الفرن على 210 ونخليو الباكيت ديالنا دوغوها واجد. نتمنى يعجبكم يا ربي ان شاء الله. وصراحه جيلين شدت لينا هاي درت بها واحد الديكور نتمنى يعجبكم ان شاء الله وتجربوه ان شاء الله يا ربي وتردوا عليا الخبار. انا غنوريكم نقطع لكم منه كيجي زوين بزاف. كيجي مرق ورائع البنات بزاف. هانتوما البنات شوفوا البنات شحال زوين، شوفوا تيجي رائع كيجي غزال. غير جربوا ان شاء الله وردوا عليا الخبار. شوفوا البنات كي كيجي